مسجد ضرار يعيده الشيعة في إيران. سنرى الآن في هذا الفيديو شعيرة الأسد في المساجد تذكرك بمسجد ضرار الذي هدمه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام رضي الله عنهم. هؤلاء الشيعة في إيران يأتون برجل يلبسوه ذي أسد، وهذا الرجل يقوم بالجري خلف المصلين أو الجلوس في هذه المساجد والحسينيات، فيقوم الناس ويهرعوا ويخافوا من هذا الرجل ويحدث الهرج والمرج في المسجد أو الحسينية. يزعمون أن هذا دين وأن هذا يقربهم إلى الله، ومن لا يفعل مثل هذه الشعائر فهو مبغض لآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عند هؤلاء. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟